السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا الفيديو موجه لكليون ماروكان. العنوان ديال لا فيديو هو كيفاش نديرو لا ديكلاراسيون ديال اهم الاحداث اللي كتعلق بالبكره، كيفاش نديرو لا ديكلاراسيون ديال اهم الاحداث اللي كتعلق بواحد لافاش. من بين هاد الاحداث غادي نشوفوا الشراء، البيع، الولاده او فقدان ديال شي بكره. عن طريق اللوجيسيال غادي نتمكنوا من ربح الوقت، حيت هاد لا ديكلاراسيون كنديروها في واحد الوقت وجيز، بالاضافه اننا غادي نحفظوا هاد لي زانفورماسيون في واحد لا باز اللي هي سيكوريزي، ويمكننا نديروا لامبريسيون دي فيش بابي اللي فيهم هاد لي زانفورماسيون ديال هاد الاحداث فوقاش ما بغيناهم. وبالاضافه اننا غادي نديروا هاد لا ديكلاراسيون، وهاد لا ديكلاراسيون غادي تكون كونفورم لسو كي دوموندي دو لونسا. دونك على بركه الله نبداو. حنا غادي نشوفوا اول حدث هو نشوفوا كيفاش نديروا لا ديكلاراسيون ديال لاشا، ديال الشراء ديال واحد البكره. دونك باش نديروا لا ديكلاراسيون ديال الشراء كنمشيو لو موديول موفمون، كنمشيو الموفمون او نيفو دي سيزي. دونك هنايا كنديروا لا سيزي ديال شي موفمون. حنا غادي نشوفوا الشراء كيفاش كنديروا. دونك كنديروا نمشيو اونطري سورتي، موفمون اونطري سورتي. دونك هنا كنديروا بلس باش بوغ اجوتي واحد لو موفمون جديد، اوتوماتيكمون كيتزاد ليا في لا دات دوجوردي. مي انا كان يمكن ليا نموديفي لا دات، باغ اكزومبل ندير الشهر اللي دازت هاد لاشا. دونك هنا لا دات، هنا لو تيب ديال هاد لو موفمون انا بغيت ندير لا ديكلاراسيون ديال واحد لاشا. لي زانفورماسيون نيسيسير هما دونك بالنسبه للانيمال لو نيميرو ناسيونال. انا غادي ناخذ واحد لو نيميرو ناسيونال اللي هو un exemple ما كاينش. دونك درنا لو نيميرو ناسيونال. خصنا عاوتاني ضروري ندخلو لو سكس، لا ديستيناسيون. دونك هما هادو لي زانفورماسيون كونسيرن لانيمال. خصنا ندخلو اوسي لا دات دو نيسونس. باغ اكزومبل حنا غادي ناخدو لا دات هي لو 10/10/2010 اكزومبل. اوسي خصنا ندخلو لا راس. دونك انا غادي ناخد باغ اكزومبل هادي هي لا راس. دونك هادو هما لي زانفورماسيون كي كونسيرن لانيمال. خصنا ندخلو اوسي دي زانفورماسيون دو جينيالوجي، c'est-à-dire les informations concernent la mère et le père ديال هاد الانيمال اللي شرينا. دونك بالنسبه لا مير غادي ندخلو عندنا لو نيميرو ناسيونال. دونك بور سولا كنمشي هنا بالنسبه لا مير جامي شرينا اختها ولا خو هاد البكره، دونك ما كايناش عندنا في لاباس. الوغ خصنا ندخلو هاد لا مير. بور سولا كنكليكي في دوك لي 3 بوين، كنكليكي في هاد بلس باش ناجوتي عندي هاد لا مير. دونك toujours هذا c'est un exemple. دونك الا كنا كنخدموا بلي نون نقدروا ندخلوا ان نون، سينو انا غادي ندخل فوالا. دونك هادو هما اهم المعلومات بالاضافه لا دات دو نيسونس ديال لا مير. دونك باغ اكزومبل نديرو 12/12/2006. هذه لا دات دو نيسونس ديال لا مير. ندخلو لا راس دونك 66 vu que déjà خدينا 66. دونك هادو هما اهم المعلومات اللي حنا ممكن نحتاجوهم باش نديرو عندنا لا ديكلاراسيون ديال لا مير ديال هاد لافاش اللي شرينا. خصنا ضروري يكون عندنا لو نون، لو نيميرو دو طرافاي، لو نيميرو ناسيونال et la date de naissance. اوكي دونك حنا زدنا هاد لا مير. غادي نجي ندير لها لا سيليكسيون هنايا. جو بونس هي هادي. دونك سي بون. دابا درنا لاجو ديال لا مير عندنا، بي ابري درنا لا سيليكسيون. بالنسبه لو بير غادي نديرو باغ اكزومبل واحد لو كا اللي ديجا عندنا ان بير اللي هو غادي ناخدو لو نون ديالو. هادشي فيما يتعلق بلا جينيالوجي. كيبقاو لنا دابا دي زانفورماسيون كي كونسيرن لو تيير اللي باع لينا البكره. منين جات هاد لاغاش لو تيير دوريجين هو اللي باع لينا. دونك حنا غادي ناخدو ان اكزومبل، ناخدو شي حاجه اللي ديجا عندنا. سينو كنقدر الا ما كانش عندي في لا ليست كنقدر ناجوتي كيما لاجو ديال لا مير. لو تيير نيسور هو اللي ربا هاد البكره. دونك باغ اكزومبل ندير هاد لا سيليكسيون. الا كنا كنخدموا بلي فاكتور غادي ندير لو نيميرو د لا فاكتور اللي دازت فيها هاد لاشا، لو بوا ديالها
Donc un exemple, le prix. Donc on a des informations concernant la vache واش كانت ربحت شي prix واش شاركت في concours واش ربحت شي prix. Donc des informations supplémentaires. الا كنا خدامين بلي لو ممكن ليا انني نبريسيزي واحد لو دو ديستيناسيون ديال هاد لافاش اللي شريناها. كيمكن ليا اوسي نغونسيني لا دات ديال لو ديرنيير فيلاج. باغ اكزومبل عندي لا دات ديال لو ديرنيير فيلاج كانت العام اللي داز باغ اكزومبل. et le rond de village. Donc هادو هما أهم المعلومات اللي خصنا ندخلوهم pour la déclaration ديال l'achat. C'est-à-dire des informations concernant l'animal, des informations concernant la généalogie et des informations concernant le tiers اللي شرينا من عند البقرة. Une fois كندخلو كاع هاد les informations كنكليكي على enregistrer باش هاد l'achat تكون عندي enregistré وهاد لا vache اللي شريناها تمشي تدخل ليا parmi le cheptel ديالي. دونك هذه هي لاشا. دونك في لو 21/10 انا درت باغ اكزومبل راح نشريها في الشهر اللي داز. هي عندي هذا لو نيميرو ناسيونال غادي نلقاه عندي دابا فاش ديالي. سي بون. هادشي كونسيرنون لاشا. في لا بروشين فيديو غادي نشوفوا كيفاش نديروا لا ديكلاراسيون ديال الولاده، لا ديكلاراسيون ديال البيع ولا ديكلاراسيون ديال الفقدان ديال شي بقره. خليتكم على خير وحتى الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.